وحدك في الكلام تجول بالمعاني، كلامك مسترسر في الجوف كواني، ما تحدك لغة تغزل الحروف فتواني، بوزان منقوشة سحرها غواني، وحدك في الكلام مسكون غيواني، تحقق ميزان الحروف ووزنك براني. سكنتنا يا رقيب، من كبد الأرض ومن رئة السماء أسمع صوتك مجلجلا بالعزاء. أترحل الآن خلسة كما طريقك في عز العطاء، تباغت الحشد وتؤنس اللحد وتخسف الأضواء. أي قدر يسرق صعق البرق هدير البحر من الأرجاء؟ رأيتك في بياض القلب وغربة الوطن توزع الدلاء. أيها المفتون برأب الصدع وجلمود الردع، كنت أنت ما تشاء. رسول البوح أخلد في ذاكرة الورى قبلتك الجزاء. سكنتنا يا رقيب كدم الألياف وبرق الأطياف وروعة الإنشاء. كيف نقوى على البين وأنت سرنا في العلبة السوداء؟ استرح الآن يا شجرة فاح منها الجدع والأفياء. فرقة الحياة بعدك، فكيف للعين أن تلبث حوراء؟ حملت تاج الوطن إصرارا وأفحمت شياطين أغبياء. لك الخلد لك المجد يا قلبا يسع كل الفقراء. من يخفض لهيب الفراق في هذا الفراغ وأنت الرواء؟ لم يأفل نجمك لكن أضحى بوصلة تموقع الأصداء. كيف أرثيك وأنت الصبر الجميل؟ هيهات أن يرسم الأعمى لون الضياء. رويدك يا أرض إنه من سلالة الصبح ورحيق الشمس وطينة الأبرياء. ضميه بحلو وانبضي بقلبه لكي يعودنا مرارا وقت العناء. الله يرحمه.